مرحبا، اليوم حنعمل بوب كورن الدجاج بطريقة صحية ولذيذة وينفع لأصحاب الدايت. نشوف المكونات والطريقة. بسم الله نبدأ. عندي البهارات والملح. إن شاء الله اكتب المقادير كاملة في صندوق الوصف. أضيف ربع ملعقة من سكر ستيفيا، للنقع عندي حبتين بيض، نصف فنجان حليب سائل، عندي بقسماط أسمر. أضيف ملعقتين طعام من البهارات، وأضيف في خليط البيض ملعقتين طعام أيضا من البهارات. بقسماط الأسمر جهزته في البيت. حطيت خبز شامي أسمر في الميكروويف من 4 إلى 5 دقايق، نشف تماما. بعد كده طحنته. عندي كيس مطبخ. أضيف نصف كيلو من مكعبات صدور الدجاج، الكمية حسب الرغبة. وأضيف خليط البيض، أقفل وأرج وأتركه 10 دقايق. بعد مرور 10 دقايق نغلف مكعبات صدور الدجاج بالبقسماط. أحط في التبسي مبطن بورق زبدة أو أكياس مطبخ. أدخل الفريزر 10 دقايق وأقليه، والباقي أفرزنه. ندهن المكعبات بزيت الزيتون، وندخل القلاية الهوائية مسبق التشغيل على حرارة 200 درجة حسب أنواع القلايات، من 20 إلى 25 دقيقة. بعد مرور ربع ساعة أفتح وأقلب. وأرجع أقفل، ويكون جاهز بعد مرور 25 دقيقة. وبالصحة والعافية.